السلام عليكم خويا. وعليكم السلام حبيبي، امرني. خويا، عند هذا العلاج فريت الصيدليات كلها، ما حد يتساهل وياي، كت الله تساهل وياي. خويا، انطيني الورقة مال علاجك، خل اشوفها. حبيبي، هذا العلاج موجود يمنا، بس مال السهل وياك، اعذرني. انا بالنسبة لي اريد استفاد بيك وبغيرك، يعني احنا لمن مفتحين هنا مثلا. فيا حبيبي، هذا سعر علاجك 180 الف، عندك حياك الله، ما عندك اعذرني، ما اقدر اسهل ولا اقدر انطيك ببلاش. اعطيني الورقه، اعطيني اياها اخويا، انتم اكبر استغلاليه وجاي تستغلون المريض. دروح يا اخوي، روح دهك. وياك. وقي الله وياك، يلا. حبيبي، لا تضوج، انا سمعت الكلام اللي صار بينك دكتور وبين المريض. غالي الدواء دكتور، غالي، غالي الدواء دكتور، غالي، وجيب ابو البيت اليوم خالي. يا اهل الرحم ما مش موالي، طيبني وارجع يم جهالي. يا ربي فك للناس بيبان، غالي دواه وحاله تعبان.